القدوس الآن وكل أوان
فصل من رسالة القديس بولس الرسول إلى أهل كولوسي. يا إخوة، واظبوا على الصلاة ساهرين فيها بشكر، مصلين معا من أجلنا أيضا، ليفتح الله لنا بابا للكلام، لكي ننطق بسر المسيح الذي من أجله صرت أسيرا، ليعلنه كما يجب علي أن أنطق به. اسلكوا بحكمة من جهة الذين في الخارج، مفتدين الوقت، ليكن كلامكم ذا لطف كل حين، مصلح بملح،
لكي تعلموا كيف ينبغي لكم أن تجاوبوا كل أحد، وعن أحوالي كلها سيخبركم تيخيكس الأخ الحبيب والخادم الأمين، الذي هو عبد معي في الرب، الذي أرسلته إليكم لهذا بعينه، ليعرف أحوالكم ويعزي قلوبكم، مع أونسيموس الأخ الأمين الحبيب الذي هو منكم، فهما يخبرانكم بجميع ما وقع هاهنا. السلام لك أيها الطريق. بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. عيد دخول العذراء الى الهيكل اليوم. موضوع العيد يواكيم وحنا كانا متقدمان بالسن ولم يكن لهما ولد، وكانت حنا عاقر، وكانا يرغبان كثيرا في أن يكون لهما ولو ولد واحد يخلصا من العقم الذي كان يعتبر في اليهودية في العهد القديم عار كبير جدا. لجأ يواكيم وحني إلى التضرع والصلاة طويلا، كانا يؤمنان جدا بداخلهما أن الله قادر على كل شيء. وذات يوم ذهب يواكيم ليقدم الذبيحة في الهيكل، ووقف بصف طويل
ولكنه لم يستطع أن يقدم الذبيحة لا لشيء، إلا لأنه كلما كان يتقدم كان يأتي من له ولد فيأخذ مكانه ويعيده إلى الخلف. خرج من الهيكل حزينا جدا ولم يعد إلى منزله، ولكنه ذهب إلى الحقل ونسك هناك كثيرا وصلى كثيرا وبقي في الحقل فترة من الزمن. علمت حن بذلك فانزوت في بيتها، وكانت أيضا تصوم وتصلي حتى يزيل الله عنها هذا العقد. وصل الصلاة إلى أن جاء الملاك إليهما وكل واحد بمفرده، وبشرهما بأن الله استجاب لصلاتهما وسيمن عليهما بما يطلبان. فعاد يوكيم إلى منزله وفرح جدا عندما استقبلته حنة على باب المنزل، وبشرا الواحد الآخر بأن الظهور الإلهي والوعد الإلهي لهما حدثا، وأنهما سينتظران هذا الحدث السعيد. وبعد 9 أشهر ولدت حنة ابنتها، هي مريم المنزهة عن الخطيئة الأصلية. وكانا يوكيم وحنة قد نزلا في يوم من الأيام أن يقدما طفلهما أيا كان إلى الهيكل ليعيش في الهيكل ويتربى في الهيكل ويتعلم في الهيكل ويخدم الهيكل. وعندما بلغت مريم 4 من عمرها نظم يوكيم وحنة حفلا كبيرا دعا فيه كل فتيات أورشليم لكي يتم في نهاية الحفل سياح كبير للفتيات، وهن يصطحبن مريم إلى الهيكل حاملات الشموع سائرات أمام الطفلة مريم. وكانت الطفلة مريم تتبع الشمع، نور الشمع، ولا تنظر إلى خلفها حتى لا ترى بيتها. واستقبل الكاهن زكريا وهو أبو يوحنا المعمدان زوج اليصابات، استقبل الطفلة مريم وأدخلها إلى الهيكل لتتربى فيه. هذا هو معنى وهذا هو مفهوم العيد كيفما كتب في الكتب الغير قانونية. الإنجيل 4 كتب قانونية، هناك كتب تقوية. الكتب التقوية كتبت هذه القصة. عاشت مريم في الهيكل تتعلم الصلاة، تتعلم الكتب المقدسة، تعيش الخدمة، وهكذا بالصلاة والتعليم والخدمة والمحبة كانت تستعد لرسالتها السامية والإلهية، وهي أن تقدم يسوع إلى العالم يوما من الأيام. عيد دخول العذراء إلى الهيكل هو عيد الدعوات الكهنوتية والرهبانية. مريم بدخولها إلى الهيكل ترمز إلى كل شاب وشابة الذين يكرسون حياتهم لله بدخولهم للدير أو الإكليريكية. ما أجمل هذا الشاب أو تلك الشابة التي تلبي نداء الرب للتكريس الكامل، ويتخليان بالكامل عن كل شيء، يتخليان عن الأهل، عن المادة، عن المستقبل، عن تأسيس عائلة، ويعلنان على الملأ أن يسوع المسيح هو كل شيء لهما. عيدنا اليوم دعوة للتأمل بسر التكريس. مريم التي قالت ها أنا ذا أما للرب فليكن لي بحسب قولك، كذلك عيدنا هو دعوة لكل مكرس ومكرسة، لكل كاهن وراهب
وراهبة ومطران وبطرك. دعوة لنا كلنا بأن نراجع هذا السر الكبير، سر التكريس الكامل. عدد كثير جدا من الرهبانيات في العالم اختارت عيد دخول العذراء إلى الهيكل أولا لكي يجددنا أو لكي يجددوا الميثاق والوعد الذي وعدوه. والكنيسة في مصرنا تعتبر عيد دخول العذراء إلى الهيكل هو أول يوم تسعي صلاة حرة لأجل الدعوات الكهنوتية في الرعاية والصلوات والمدارس. فيه ترفع صلوات الأخويات والحركات الرسولية، وتقام الصلوات وأحاديث ومحاضرات حول موضوع الدعوة، وتعرض إن أمكن أفلام، وتقام حفلات روحية ترانيم وصلاة لأجل الذين دخلوا الدير ليثبتوا في دعوتهم ولا يترددوا أمام التضحية، ويرتفع صوت الله في أذانهم عن صوت العالم حتى يستطيع كل فرد منهم أن يصغي إلى صوت الله جليا. وأيضا صلاة خاصة لأجل الأهل، نصلي لأجل الأهل حتى يقدروا الدعوة الكهنوتية حق قدرها، ويشجعوا أولادهم لتلبية الدعوة الكهنوتية والرهبانية إذا وجهت إليهم. أقول إذا وجهت إليهم. لاحظوا بأن اسمها دعوة كهنوتية، دعوة من الله وليست تطوع. التطوع لخدمة مدارس الأحد جيدة، التطوع للتراتيل رائعة، ولكن لا تطوع في الكهنوت ولا تطوع في الرهبانية. نصلي لكي يتشبه الوالدين بفرحة يوكيم وحني اللذين أقاما حفلا كبيرا لهذه المناسبة. وهناك أيضا من التلاميذ والرسل أولموا وليمة كبيرة ليعبر عن فرحته. أقصد به القديس متى الذي ترك مائدة الجباية، ترك المال، ترك مائدة العشارين، ودعا كل رفقائه العشارين إلى هذه الوليمة معبرا عن فرحته الكبيرة لتلبية دعوة يسوع له. ونحن في هذا الشهر الأسبوع الماضي احتفلنا بعيد القديس متى الرسول. تسعية الدعوات الكهنوتية والرهبانية دعوة لنا للصلاة في بيوتنا. صلوا في بيوتكم. قبل ما تناموا قولوا مرة أبانا مرة سلام، يا رب ابعث لنا كهنة ورعين وراهبات خادمات محبات. دعوة لكي نصلي خلال قداس الأحد معا بحرارة، لكي الشباب يكونوا على استعداد لتلبية دعوة الرب إذا ما كانت هناك دعوة. دعوة للتبرع بسخاء لأجل مساعدة الأديرة والإكليريكيات والرهبانيات التي ترعى كهنة ورهبان وراهبات. دعوة لنا لكي نشكر الآباء الكهنة والذين يخدمون الكنيسة والذين خدموا الكنيسة وانتقلوا إلى الحياة الدائمة الفرحة السعيدة. دعوة لكل منا أن نفتش فيما حولنا عن شباب أتقياء يمكن مساعدتهم والمساعدة الروحية الحقة لاكتشاف دعوة الله لهم. دعوة للأزواج أن في تعميق علاقتهما الروحية أيضا، والتدريب على سماع صوت الرب وما يريده الرب منهما ومن أبنائهما وبناتهما. لا نقبل أبدا في هذا اليوم، لا نقبل أبدا العقم الروحي.
كما أن يواكيم وحنا رفضا العقم الجسدي، علينا أن نصلي ليبتعد عنا العقم الروحي. مرفوض أن نكون نتحلى أو بنا لا سمح الله عقم روحي. نصلي اليوم لأجل الوالدين ولأجل الأمهات بنوع خاص. نصلي لأجل الأمهات بنوع خاص. نصلي لأجل الأمهات بنوع خاص. لماذا؟ لأن الدعوة الكهنوتية والرهبانية تولد في قلوب الأمهات، تولد من قلوب الأمهات. نصلي لأجل كل الأديرة والإكليريكيات بطلابها والمسؤولين عنها. نصلي لأجل أن تنزل النعم والبركات عليهم، ولأجل أن يثبتهم الرب في دعوتهم ويزيدهم تقوى وخبرة وعلم. نصلي خصوصا اليوم لأجل أن نحصل من الله على دعوات جديدة في كنيستنا، باسم الآب والابن والروح القدس، آمين. إذا كنا مصونين بعزتك كل حين نرفع إليك المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن كل أوان وإلى الآخرين. Yeah.
برافة ابنك الوحيد أنت مبارك معه ومع روحك القدس الصالح والمؤمن الآن كل أوان وإلى الآمين. بنية واحدة وزد مصداق الشيء اعتصى به السماوات
Siri
وبارك على ميراثك. لقد نصرنا النور الحقيقي وأخذنا الروح السماوي ووجدنا الإيمان الحق فلنسجد للثالوث غير منقسم لأنه خلصنا. أيها الذين اشتركوا في أسرار المسيح الإلهية وقدس الله الأجل السماوية وهو الرحيم نشكر لك الشكر لا يقال. نشكر لك أيها السيد المحب البشر المحسن النفوس لأنك أهلتنا في اليوم الحاضر أيضا الأسرار السماوية الخالدة قوم حكمة سددنا جميعا في مكانك تصون حياتنا وانت خطواتنا بصلوات وتضرعات والاتباع البكيلة مريم الدائرة البتولية وجميع القديسين لأنك أنت تقدسنا ولك نرفع المجد أيها الأب والابن والروح القدس الآن وكل وقت وإلى دهر الداهرين. آمين. انطلق بسلام باسم الرب يا ربنا الله سد الصديقان جدا إلى الوكيل وحنا وجميع